السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أعزائي طلاب الشهادة الإعدادية المدارس الرسمية والمتميزة واللغات، أهلا وسهلا بكم مجددا في مادتنا المفضلة الماثيماتكس. النهاردة إن شاء الله عايزين نبدأ نشوف مع بعض جزء بسيط على كل أجزاء المنهج المختلفة والأسئلة المتوقعة في الامتحانات بتاعة الفاينل. النهاردة هنشوف جنرال اكسرسايز على الجزء الأولاني بتاع الجبرا، سواء كان في relations أو functions، وهنشوف جزء بسيط على أشكال وأفكار الأسئلة اللي بتيجي في الامتحانات على الريشيو والبروبورشن والفاريشن، وأخيرا على الجزء الأخير بتاع الستاتستكس. النهارده إن شاء الله هنبدأ نشوف مع بعض جزء مهم جدا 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 على كل بارت من عندنا من منهج الألجبرا. تعالوا نشوف مع بعض كده أول جزء عندنا في الشغل General Revision and Exercise on Algebra. تعالوا مع بعض نشوف بقى أشكال وألوان مختلفة من الأسئلة اللي بتيجي على اليونت الأولاني بتاع Relations and Functions. السؤال الأولاني بيتكلم عن يقول لي if x equals دي كده set include 0 1 و 2 3 elements كده and y equals 0 half 1 over 2 and 1، وبعدين راح قال لي R is a relation from x to y where A or B means A is multiplicative inverse of B where A belongs to x and B belongs to y. لاحظوا كده دي زي ما يكون فيها كده سيكريت كود، شفرة سرية كده بعد كلمة means. لاحظ كده الورد اسمها means بعدها A is multiplicative inverse of B. تعالوا نشوف مع بعض. بيطلب مني أول حاجة يقول لي write R as a set of ordered pair and represent it by arrow diagram، ويسألني السؤال المشهور is our relation بتاعتي دي as a function is our function or not. give reason، يعني كمان عايز أعرف إذا كانت function ولا لا، وأقول له على reason. وبعد كده قال if so find its range. لو خدنا بالنا كده بقى كلمة multiplicative inverse يعني بعمل إيه بقى؟ بعمل invert الفراكشن. multiplicative inverse بعمل reciprocal. لو لاحظنا كده الاليمنت اللي اسمه 0 لو عملنا له multiplicative inverse تقول لي has no، يبقى احنا عارفين قبل كده ان 0 has no multiplicative inverse. طب ال1 لو عملت له invert يبقى بيساوي 1. طب 2 لو عملت لها invert تطلع لي 1 over 2. يبقى احنا لاحظنا كده ان ال1 الايمج بتاعته 1، ال2 الايمج بتاعتها half or 1 over 2. لكن الزيرو لو جيت عملت 1 over 0 هتلاقي 1 over 0 equals undefined or infinity، عشان كده ملوش multiplicative inverse. هتلاقي كاتب لك R isn't a function or not function، وبعدين because the element اللي اسمه 0 in the set x has no arrow coming out to the set y، يبقى ديت not function عشان خاطر الزيرو ملوش image، ما عندوش arrow to the other set. example تاني قال لي f x equals 1 2 3 4 5 and 6، والريليشن بتاعتنا اللي اسمها R is a relation on x. نعرف بس خدنا بالنا كده من حته مهمه جدا، كلمه on x دي معناها ايه بقى؟ معناها ان الفيرست set x and the other set also x، يبقى from x to x. يبقى R is a relation on x from x to x where A or B means A plus B equals 7. A plus B equals 7 where A and B belongs to x. طلب مني بعد كده قال لي write R and represent it by arrow diagram. السؤال المشهور is R دي function؟ if so لو كانت هي كده بالفعل find its range. لاحظوا كده بقى أنا لو خدنا بالنا كده الست x include 1 و 2 و 3 و 4 5 6، وبعدين الست اللي اسمها y فيها 1 2 3 4 5 6 عشان from x to x، وراح جاي كاتب لي a plus b equals كام 7. what does it mean؟ it means that ال1 coming out to 6 عشان يبقى sum equals كام 7، 2 رايحه لمين لل5 عشان sum equals 7 and also 3 مع ال4 4 مع 3 5 with 2 اخر حاجه 6 with كام 1. لو لاحظنا كده مستر هتلاقي sum of the two elements 1 and 6 equals كام 7. يبقى الريليشن بتاعتنا البير اسمه 1 and 6 2 with 5 3 with 4 4 and 3 5 and 2 واخر element اسمه 6 and 1. لو سألني يا مستر هل الفانكشن دي ولا مش فانكشن، ابدا ادور يا مستر بقى هل كل element coming out just one element to the other set
or arrow to the other set؟ اقول له اه طبعا. يبقى R is a function because every element in the set X has one and only one arrow coming out to the other set. لو لاحظنا كده مستر هتلاقي كل عنصر first set each element has one and only one image to the other set. Each element in a first set has one and only one arrow to the other set. تبقى a relation represent to a function. طلب مني حاجه اسمها range. ايه حكايه الرينج ده يا مستر؟ قال الرينج عباره عن the set of images and the other set of images in the other set. هتلاقي الارس رايحه لمين؟ رايحه للاليمنت اللي اسمه 6 5 4 3 2 1. يبقى كل دول لو لاحظنا كده يا ولاد كل دول represent to our range. يبقى range equals 1 2 3 4 5 and 6. سؤال تاني من الاسئله المشهوره جدا جدا اللي بتيجي في الاكزام يا ولاد، يقول لي if x equals negative 1 0 1 and وهو الراجل كده من الاول قال لي خلي بالك f of x يبقى انا بتعامل مع function already exist. f of x equals x squared minus 1 find its range. واتفقنا مع بعض من شويه كده ان كلمه range معناها set of images. يبقى انا عايز اجيب الايمجز بتاعت الاليمنت اللي اسمه نيجاتيف 1 الاليمنت اللي اسمه 0 الاليمنت اللي اسمه 1. هتلاحظ كده واحده واحده f of x equals x power 2 minus 1 فجبت f of negative 1 اللي هي عباره عن x سكوير بقت نيجاتيف 1 سكوير minus 1 بقت نيجاتيف 1 باور 2 minus 1 الفاليو equals كام؟ 0. الاليمنت الثاني اسمه 0 يبقى اجيب f of 0 بقت x سكوير بقت 0 سكوير minus 1 الفاليو equals نيجاتيف 1. اخر element f of 1 تقول لي يبقى x سكوير تبقى عباره عن 1 سكوير minus 1 equals كام؟ 0. لاحظ كده بقى كل الفاليوز اللي طلعت بره دي كده سواء كان 0 او نيجاتيف 1 او 0 كل دي عباره عن الايمجز بتاعت الفانكشن. عشان كده لما يجي يقول لك ذا سيت اوف رينج او عايز الرينج بتاع الفانكشن تقول لي عباره عن الايمجز اللي ظهرت معايا. لو عايز الاف يبقى انا بتكلم عن البيرز تقول لي نيجاتيف 1 مع 0 0 مع نيجاتيف 1 1 مع 0 دي البيرز بتاعت الفانكشن. ويبقى الرينج بتاعنا عباره عن الايمجز بس اللي هي 0 نيجاتيف 1 وخلي بالنا يا اولاد ما بنكررش الاليمنتس انسايد اور سيتس. اكزامبل تاني مساله مهمه جدا جدا اللي بتيجي عندنا في الامتحان عباره عن MCQ questions or multiple choice questions. جايه لي كده في شكل كومبلمنت كاتب لي f وبيديني بير اسمه 2 and negative 1 belongs to the function f where f of x equals ax plus 5 ax plus 5 يبقى هو مديني الرول بتاعت الفانكشن ومديني بير اسمه 2 and negative 1 belongs to our relation. Find the value of x او قال لي value of a وعايز الفاليو بتاعت اللي بستخبيها في قلب مين؟ الرول بتاع الفانكشن. اول ما تلاقي خلي بالك كده بقى يقول لك بير اسمه 2 and negative 1 الفيرست بروجيكشن دوت represent to the value of x. طب سكند بروجيكشن الفاليو بتاعت الفانكشن كلها اللي هي الاف اوف اكس. بدات اجيب اف اوف الفاليو اللي اسمها 2 المفروض انها بتساوي نيجاتيف 1. طب اف اوف 2 ديت معناها يا مستر ايه؟ هشيل الاليمنت اللي اسمه اكس او الفاريبل اللي اسمه اكس واحط مكانه الفاليو اسمها 2 بقت a براكت قيمه الاكس اللي هي موجوده عندنا في قلب البير 2 بلس 5 المفروض ده كله ايكوالز كام؟ نيجاتيف 1. بقت عندي عباره عن ايكويشن بقت المفروض 2a ايكوالز وهنا في بوزيتيف 5 get it other side وتشينج its sign negative 1 minus 5 equals negative 6. هنعمل divided by 2 to get the value of a يبقى a equals negative 6 divided by 2 equals negative 3. سؤال من المسائل مهمة جدا جدا بتيجي في امتحانات الولاد لما يخبي value كده يقول لي search for the value. نفس السؤال قال لي f 3 and k belongs to f where f of x equals 2x minus 1. خلي بالنا هنا كده المرة دي هو عمل كده مستر خبى الفاليو بتاعت الكي جوه الاوردر بير قال لي then k equals نفس الاستراتيجي بتاعتنا هنجيب f of الفاليو بتاعت الاكس الاولانيه اللي هي f of 3 والمفروض تطلع في الاخر equals كام؟ k. فاقول له كده f of 3 equals k it means that f of 3 equals بدل ما اسمها 2x minus 1 بقت 2 والفاليو بتاعت الاكس اللي اسمها 3 minus 1 كل ده equals كام؟ k. لو عملنا multiply 2 times 3 equals كام؟ 6 6 minus 1 equals 5 يبقى ال k equals 5. مسألة تانية قال لي f of x equals 2x squared minus 5x plus 2 prove that
f of 2 equals f of half or 1 over 2. بيقول لي مديني 2 values كده، قيمة x هنا equals كام 2، قيمة y هنا x equals half. بيقول لي يا ترى ال f of x هي f of half ولا لا؟ أو ممكن يقول لي prove that. هنبدأ نجيب أول حاجة f of x، الرول عندنا اسمها 2x square minus 5x plus 2. هجيب f of 2 هنعملها مستر، هتبقى اسمها 2x square بقت 2 bracket square inside 2 minus 5x minus 5 وinside 2 plus 2. لو عملنا evaluate الفاليوز دي كده 2 times 2 squared equals 8 8 minus 2 times 5 equals 10 8 minus 10 negative 2 plus 2 equals 0. ممكن using calculator to get the value of f of 2. وبعدين نرجع نجيب f of half. f of half بقت 2 times x square بقت 1 over 2 all power 2 minus 5 times x بقت 5 times الفاليو بتاعت الهاف plus 2. لو عملنا evaluate الفاليوز دي كلها تطلع لي في الاخر بكام؟ equals كام؟ 0. يبقى لما اقول لك prove that f of 2 equals f of 1 over 2 الفاليو بتاعت f of 2 طلعت بنفس الصوره كده in a simplest form equals كام؟ 0. f of half in a simplest form بعد ما بسطناها طلعت في الاخر equals كام؟ 0. يبقى f of 2 equals f of half. جزء عندنا مهم جدا جدا، يقول لي graph the following linear function، وراح كاتب لي f of x equals 2x minus 1. اولا كلمة linear عشان هي straight line. linear the first degree of the variable x. straight line, to determine any straight line completely we just know 2 points. If we have 2 points, supply the 2 points together to get our straight line. الفاليوز بقى f of x equals 2x minus 1 دي our function. هبدأ أعمل إيه؟ أجيب أي 2 points موجودة on the straight line. For whatever f of 0 equals 22 times قيمة ال x اللي هي 0 minus 1 بقت 2 bracket 0 minus 1 equals negative 1. وبعدين أجيب f of 2، ممكن أجيب f of 1، ممكن أجيب f of negative 1، never mind. هنجيب أي 2 numbers كده يا ولاد، و to be accurate كان ممكن نجيب 3 numbers. المهم جبت هنا f of 2 طلعت 2x اللي هي 2 bracket inside 2 minus 1 طلعت الفاليو equals كام؟ 3. ممكن أجيب f of 1 تبقى 2x اللي هي 2 times 1 minus 1 equals كام؟ 1. ممكن عشان نجمع بس الداتا بتاعتنا ديت بقت هنا x equals 0 1 and 2 والاف of x اللي هي الايمجز بقت negative 1 1 and 3. نيجي بعد كده ادي التيبل بتاعنا كده، نيجي على الجراف بيبر كده ونبدا نعمل عندنا اللاتس. عندنا هنا كده اول بير اسمه 0 نيجاتيف 1 ات 0 مع نيجاتيف 1 ادي بوينت، وبعد كده بوينت ثانيه اسمها 1 and 1، بوينت ثانيه اسمها 2 and 3. لو لاحظنا مثلا هتلاقي 3 بوينتس دول ار كولينير. 3 بوينتس ار كولينير. كولينير يعني يا مستر لاي اون ذا سيم ستريت لاين. Supply the 2 points together to get our straight line أو linear function. المسألة المشهورة جدا جدا بتيجي كتير جدا جدا في امتحانات يا ولاد، يقول لك graph the curve. وأول ما أعرف كلمة curve ديت يبقى أنا عندي second degree equation، second degree function. كلمة curve يا مستر يبقى أنت عندك quadratic function. Graph the curve of the function f of x equals x squared plus 2x minus 3 on the interval. وراح مديني interval كده عشان اعرف فيها بقيم الاكس negative 4 add 2. From the graph find، يبدا يسالني اسئله كده على الكيرف اللي ظهر. Number 1 the maximum or minimum value of the function، يبقى عايز الماكسيمم والمينيمم. تاني حاجه the equation of the straight line اللي هو represent to axis of symmetry، يقول لك the equation of axis of symmetry or ممكن يقول لك line of symmetry، ممكن يقول لك equation of the straight line that represent axis of symmetry. نبدا نعمل يا مستر بقى، هنعمل ريبريزنت كده التيبل كده. التيبل ده على فكره موجود ليه طريقه كده بالكالكوليتر موجوده في كتاب المدرسه. قيمه الاكس من نيجاتيف 4 لغايه 2 تبقى نيجاتيف 4 نيجاتيف 3 نيجاتيف 1 0 1 2. وبعدين احسب الفانكشن بتاعتنا او الايمجز، هتلاقي نيجاتيف 4 الايمج بتاعتها 5 نيجاتيف 3 مع 0 نيجاتيف 2 مع نيجاتيف 3 and so on. وبعدين نبدا نعمل اور كيرف. هنعمل ليتس بيبر كده ونعمل تو اكسيس اكس اكس اند واي اكسس ونعمل ريبريزنتيشن لكل البيرس الموجوده في قلب التيبل. عندي نيجاتيف 4 مع ال 5 ادي نيجاتيف 4 واطلع لغايه ال 5 واحط بوينت، وبعدين نيجاتيف 3 مع 0 نيجاتيف 2 مع نيجاتيف 3 نيجاتيف 1 مع نيجاتيف 4 and so on.
وبعد كده سبلايز ذا بوينتس توجذر. ونخلي بالنا ان ده كيرف يا اولاد يبقى لازم يتوصل بالايد. ممكن واحده واحده كده بالراحه كده لو عملنا على خفيف كده بالرولر بتاعتنا وبعد كده ندوس عليه بايدينا عشان يطلع كيرف في الاخر اللي هو بتاع اف اوف اكس. طلب مني بعد كده حاجه اسمها ماكسيمم اور مينيمم فاليو. اعرف كده لو كانت الفيرتكس بتاعت الكيرف او الهيد فيرتكس بتاعت الكيرف داون وورد يبقى عندي حاجه اسمها مينيمم فاليو. لاحظوا كده الكيرف يا اولاد داون وورد كده يبقى البوينت بتاعت الفيرتكس اسمها مينيمم فاليو، باخد الفاليو بتاعت الواي يبقى ذا مينيمم فاليو ايكوالز نيجاتيف 4. وبعدين طلب مني حاجه اسمها equation of axis of symmetry او line of symmetry، باخد الفاليو بتاعت الاكس عند الفيرتكس بتاعت الهيد. يبقى انت عندك الهيد فيرتكس اسمها نيجاتيف 1 نيجاتيف 4، القيمه الاوليه اللي هي اسمها x equals نيجاتيف 1 دي represent to the axis of symmetry او equation of axis of symmetry. اما الفاليو بتاعت الواي دي represent to our minimum value or maximum value. هنشوف مع بعض chapter 2 اللي هي ratio and proportion. أول سؤال بيقول يا مستر بقى find the value of x in each of the following. راح مديني أول value كاتب لي bracket x minus 5 2 5x plus 3 equals 2 to 3 وعايز الفاليو بتاعت الاكس. خلي بالنا دي ratio هي أصلا كانت عبارة عن fraction، يبقى ممكن أعمل إيه يا مستر؟ ممكن أقول له x minus 5 2 x 5x plus 3 عملتها fraction كده بقت x minus 5 over 5x plus 3 equals كانت 2 to 3 بقت over 3. وبعدين عندنا fraction like a fraction من ضمن البروبرتيز بتاعت البروبورشن خدناها قبل كده. The multiple of the two means equals the multiple of the two extremes. Multiple of the two means يعني أقول له 2 multiply by وآخد 5x plus 3 equals 3 multiply by 5 minus x. هعمل distributing 2 أعمل multiply by 5x مرة plus 3 بقت 10x plus 6 equals the other side 3 هعمل multiply by 3 inside هعمل distributing كده 3 multiply by x بقت 3x و 3 multiply by negative 5 بقت negative 15. لو لاحظنا عندنا right left فيهم x get it at the same side بقت 10x وكان في positive 3x ناحية الرايت جبتها ناحية 10x بالنيجاتيف، وبعدين كان في بوزيتيف 6 ناحيه الليفت وديتها ناحيه الرايت وغيرت الساين بتاعتها بقت 10x minus 3x equals negative 15 minus 6. يبقى عندي هنا كده 10x minus 3x equals كم 7x equals negative 15 and negative 6 equals negative 21. نعمل divided by 7 to get the value of x بقت x equals negative 3. شكل تاني كاتب لي يا مستر x squared minus 8 2 2x squared plus 1 equals 1 2 3 1 2 3. عايز الفاليو بتاعت الاكس نفس الاستراتيجي كده. الريشيو هعملها fraction بقت x squared minus 8 بدل ما هي 2 بقت divided by 2x squared plus 1 كل ده equals 1/3. عملت cross multiplication عملت 3 multiply by x squared minus 8 equals وال1 اللي كان في النيوميريتور multiply by 2x squared plus 1. نعمل distributing بقت 3x squared minus 24 equals وطبعا 1 times البراكت هيفضل زي ما هو 2x squared plus 1. get x variable x at just one side بقت 2x squared وكان في positive 2x squared ناحية right get it other side و change its sign بقت negative x squared plus equals وبعدين هنا كان في positive 1 ناحية right هيجي له negative 24 بالpositive بقت 1 plus 24. هنا كده 2x squared لما عملها subtract from 3x squared بقت x squared بس equals 1 plus 24 equals 25. وخلي بالنا كده يا مستر دي x squared عشان نجيب الفاليو بتاعت الاكس we need 4 square root. get square root for both terms بقت الاكس equals خلي بالك ان square root equals positive or negative 5 يبقى root of x equals positive or negative 5. سؤال مهم جدا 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 بيقول لي find the number that if we subtract trace of it from each of the two terms of the ratio 49 to 69 it will be 2 to 3. خلي بالك كده اي ratio لو عملنا plus or minus في two terms كده يا ولاد طبعا except 0 the value of the ratio will be changed. Find the number that if we subtract trace يعني 3 times يعني triple of it from each of the two terms of the ratio يبقى هعمل subtracting كده يا مستر from numerator and denominator.
it will be 2 to 3. بدأنا let the number، خلي النمبر اللي احنا بندور عليه اسمه x. we get اولا الريشيو كان اسمها 49 to 69. لاحظنا كده خدت النيوميريتور antecedent بقت 49 minus 3x، والكونسيكوينت بتاعنا كان اسمها 69 minus 3x. يبقى if we subtract trace of it from each two terms بقت minus 3x في النيوميريتور minus 3x في الدينومينيتور. it will be اتغيرت بقت 2 to 3. same we will get a cross multiplication. multiple of the two means equals the multiple of the two extremes. بقت 3 مرة multiply by 49 minus 3x و2 مرة multiply by 69 minus 3x. بقى عندي سايد اسمه 138 minus 6x equals، ولما عملنا 3 multiply by 49 بقت 147 minus و 3 times 3 equals 9x. بقى عندي x right x left، هنجمع الاكس كده في just one side والnumbers at the other side. بقى عندي 9x minus 6x equals 147 minus 138. عندي بقت 3x equals 9. To get the value of x divide each by 3 يبقى x equals 3. Two integers ديت ستريب بروبلم مهمة جدا جدا موجودة في كتاب المدرسة. Two integers ratio between them 2 to 3. Two integers ratio between them 2 to 3. If you add to the first 7 and subtract from the second 12, their ratio between them becomes 5 to 3. يبقى أنا كان عندي ratio 2 to 3. عملنا يا مستر عملنا add للنيوميريتور أو الانتسيدنت 7 وبعدين الكونسيكوينت أو الدينومينيتور عملنا subtract 12. طبعا الريشيو اللي كانت اسمها 2 to 3 changed into 5 to 3. هو قال لي 2 integers وبعدين بيدي الريشيو 2 to 3. خلاص يبقى الفيرست نمبر اسمه 2 multiply by any number any symbol and the other 3 multiply by the same symbol. يبقى integers كانت ريشيو 2 to 3 عملتهم 2x and 3x لأن 2 to 3 ديت مش هي real numbers. وبعدين قال لي if you add to the first 7 فبقت 2x هنعملها plus 7 and subtract from the second 12 بقت 3x minus 12. it will be أو becomes لقيتها مستر بعد ما كانت 2 and 3 بقت 5 to 3 بقت 5 over 3. same strategy get the multiple of the two means equals the multiple of the two extremes. بقت 5 multiplied by 3x minus 12 ده كده side and the other side 3 multiplied by 2x plus 7. ادتنا يا مستر 15x minus 60 equals 6x plus 21. Get x at just one side and the other numbers. بقت هنا عندي 15x get 6x the other side and change its sign بقت negative 6x equals remainder هنا 21 وهيروح لها negative 60 بالبوزيتيف بقت 21 plus 60. 15 لو خدنا منهم 6 يبقى 15x minus 6x equals 9x and the other side 21 plus 60 equals 81. To get the value of x divide each by 9 بقت x equals 9. خلي بالنا كده لاحظوا كده الفاليو بتاعت الاكس ديت ده مش النمبر بتاعنا، احنا كنا فاضيين فوق 2 انتجرز اللي عندنا كام؟ 2x and 3x. بعد ما جبت الفاليو بتاعت الاكس هقول له خلاص يبقى الفيرست نمبر عباره عن 2 multiply by الفاليو بتاعت الاكس 2 times 9 equals 18 and the other 3x يبقى 3 multiply by 9 equals 27. يبقى 2 integers عندنا 18 and 27. مسألة ثانية كاتب لي if x squared plus 16 y squared equals 21xy then find x2y. لاحظنا ديت مثلا quadratic equation أو second degree equation and he wants us to get the value of x2y. عايزين نكسر الباور ده. عشان نكسر الباور دوت هنعمل ايه يا مستر؟ هنعمل factorization. يبقى هنا x square هنا y square هنا x and y it must be a zero equation. فعملت كده x square 9x square وكان في 24y square xy the other side عملتها كده مثلا ناحيتين الليفت وغيرت الساين بتاعتها فبقى الاكسبريشن عندي 9x square minus 24xy plus 16y square وناحيه رايت بقت ايكوالز كام؟ 0. بقت 0 equation يا اولاد ممكن نعملها factorization فهتبقى 9x square ديت بقت 3x and 3x و16 بقت 4y and 4y last term positive the two brackets like the middle negative and negative.
ده كده معناه يا مستر، معناه ان 3x equals 4y. انا عايز اجيب x to y. خلي بالك لما اقول لك x over y تقول لي الريشيو equals remainder كام؟ 4 to 3. يبقى لو لاحظنا كده السيمبلز بتمشي في دايركشن، والريميندر اولاد اللي هي النمبرز بتمشي the other direction. يبقى x over y equals اقول له 4 over 3. زي ما شفنا كده مع بعض ان احنا عندنا دي افكار من المسائل اللي بتيجي في الامتحانات على يونت 1 اللي هي relations and functions. وخلي بالنا سؤال مهم جدا جدا، يقول لك اي ار بي means، ويروح جاي مديني ريليشن كده، وابدا اطبق الكلام دوت على الفيرست سيت والسكند سيت. وبعدين عرفنا بعد كده امتى الريليشن تبقى فانكشن لو كان each element in the first set has one and only one image to the other set. وبعدين عرفنا ازاي بنعمل حاجه اسمها جراف سواء كانت لينير او كوادراتيك، ولازم السؤال بتاع الكوادراتيك ده بيجي كتير جدا في الامتحانات. ولما يجي يقول لي انا عايز حاجه اسمها الماكسيمم فاليو اور مينيمم فاليو، اخلي بالي كده لو كان الكيرف ابورد يبقى الفيرتكس بتاعته داونورد يبقى عندي مينيمم فاليو. لو كان الكيرف داونورد يبقى الفيرتكس بتاعته ابورد يبقى عندي ماكسيمم فاليو. ولما يطلب مني ايكويشن اوف اكس اوف سيمتري باخد الفاليو بتاعت الاكس موجوده في قلب الهيد فيرتكس. النوع الثاني من المسائل على الريشيو البروبورشن، اخلي بالي لما يديني اي ريشيو بعرف ان ديت مش ريال نمبرز، كانت ممكن تبقى اكبر من كده بكتير او اصغر من كده بكتير، واحنا عملنا لها سمبليفاي وحطيناها ان سيمليس فورم. لو طلب مني حاجه اسمها ريشيو بتوين تو نمبرز كده، لازم اقول له ولاد لو كان في سايد ايكوال سايد، لو قلت مثلا اكس تو واي ابقى خلي بالي كده ان النمبرز بتمشي في دايركشنز والسيمبلز بتمشي في اذر دايركشنز. بكده نكون وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. ان شاء الله نتقابل مع بعض في مراجعه ليله الامتحان ان شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.